تشغل الناس. طيب، ايش فيه؟ موجة عبارة عن بركة. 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 تاريخ 18/4/2022. طبعا بحر غزة من أجمل بحار العالم. ناخد ليش. طبعا المياه صافية جدا. جميل جدا. كف. ما شاء الله. كف كف كف. ما شاء الله تبارك الله. البحر كف.
في أيام الصيف ما بتكون زي هيك، يعني إحنا في بداية الربيع أو في أول شهر من الربيع البحر كحل، وقرب من شهر 6 بضل الشكل هذا بداية الصيف. 18/4/2022. 18 أبريل 2022. أبريل السنة دي. يعني غرقنا شوية، غرقنا ما سنتين. نبدأ ننزل. البحر رائع لكن بارد، نسبة البرودة فيه عالية. شايفين كهف البحر كهف. كهف لا أدري إذا كان في السيارات.